والله على الاقل علمونا، على الاقل علمونا، خلونا نديروا في ننفيستيو في الفلوس ديالنا، وهما راهم كيضربوا فينا من تحت. شو السي وهيبي، الجماعه الحضاريه خاصها تعطيك الاشعار باش تخلص. في مشينا عند الناس ديال الدومين ماريتيم، قال لك اودي حنا ما عندنا حتى شي مشكل معاكم، سيروا عند الجماعه تعطيكم الاشعارات ديالكم وسيروا خلصوا. والجماعه كتبت لنا رساله قالت لك حنا ما نستخلوش لان حنا ما بقاش مكلفين بهذا الوصف. وهذا الشيء كذوب. لان الدوريه المشتركه 6205 ديال 16 ماي 2011 اش كتقول للجماعه الحضاريه؟ وكتقول اي جماعه حضاريه عندها واجهه بحريه، تتقول لها ما بقاش عندكم الحق تستغلوا تما، ما بقاش عندكم تاخذوا الفلوس، لان الفلوس فاش كانوا ياخذوها ما كيدفعوهاش للصندوق ديال التريزور، كيدفعوها الميزانيه الخاصه ديال الجماعات المحليه. هنا كتطلب منهم وزاره الجيش ما بقاوش ياخذوا الخلاص ديال الاتوات لاستغلال الملك العمومي البحري، وما يبقاوش يعطيو قرارات، ولكن خصهم يبقاو يعطيو الاشعارات ديال اداء الناس. هاد لي زافي دو بايمون لا كومين ils sont obligés de les donner, c'est obligatoire. En fonction de la lettre qui les a dit, vous prenez plus d'argent dans cette lettre, ils l'ont dit. Donnez aux gens les avis. Donc c'est ça. انا هنا فين كنتهم المجلس البلدي انه داخل في هذه المؤامره على اصحاب الكبانوات. La solution maintenant c'est de faire un écrit avec peut-être l'association. الناس الكبانوات ديالهم وباعهم هذيك الساعه. حيت دابا كان عنده المشكل الاول كان كيتخلص، ما بقاش غيتخلص، غيعطي قرارات، ما بقاش غيعطي قرارات، غيبقى البحر تابع لها بالمشاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. سي محمد هشاني، رئيس جمعيه دور شاطئ ولاد حميمون، اصحاب الحقوق العينيه بالملك العمومي البحري لشاطئ ولاد حميمون. حنا تنستنكروا هادشي هذا اللي طاح علينا بحال شي رعده من السماء. لم يكن يتوقع كما يقال. هو لم يكن يتوقع لعده اسباب. السبب الاول ان احنا مقتنعين باننا كنتواجدوا في ملك عمومي بحري، والملك العمومي البحري ما عنده حتى شي علاقه بقرارات نزع ملكيه. وحاجه اخرى هو اننا ما عندناش حتى شي علاقه مع حتى الناس اللي داعينا في المحاكم اللي هما الاملاك المخزنيه ولا الملك الخاص للدوله، هما اللي داعينا ما عندنا معهم حتى شي علاقه. حنا كنستغلوا ملك عمومي بحري من عند الجماعه الحضاريه بقوانين وبظواهر شريفه وبتراضي. ماشي مساله تراضي، حنا عندنا قرارات استغلال الملك العمومي. اذا انا ما دام عندي قرار استغلال الملك العمومي ما عند الحق حتى شي واحد انه يقرب ليا الا واحد الجهه واحده، وهي وزاره الجيز، حيت هي المسؤوله عن الملك العمومي البحري في شخص مديريه الاملاك، مديريه الموانئ والملك العمومي البحري. هذا نورمالمون هما الناس اللي خصهم يطالبوا بنا. وعلى حساب اللي لاحظنا ان توجهنا للمجلس البلدي، لان كنا تفاجئنا في الاواخر ديال سنه 2012 ان دينا الثروات ديالنا هذه لكثر من 50 سنه، والناس كتستغل الملك العمومي البحري في شواطئ زناتها بصفه عامه، وكثر من 50 سنه وما تأديو الاتوات ديالهم وكل شيء. هذا تقريبا في 2000 الى تحدثنا على التاريخ ديال هذا المشكل. هذا هو ان في 2006 خرجت نزع ملكيه في شواطئ في منطقه عين حروده، ولكن البحر ما عمره كان مقصود، ما عمره كان ملزوم بقرارات نزع ملكيه. ولكن بعد صدور الدوريه المشتركه ما بين وزير التجهيز ووزير الداخليه اللي تتخص جميع الجماعات الحضاريه اللي عندها واجهه بحريه وجميع الاراضي المحاذيه للملك العمومي البحري في اعاده تحديد الملك العمومي البحري، هنا تنتفاجئوا اننا مرفوع علينا واحد الدعوه من المحكمه من عند املاك المخزنيه في اواخر 2011، يعني ان القرار ولا الدوريه الاداريه خرجت نهار 16 في شهر 5 2011، يعني حتى واحد اللي كيملك شي ارض محاذيه للملك العمومي البحري ما خصو يبقى يهضر عليها حتى يدوز من بعد القرار ديال الاحتلال المؤقت حتى يتم تحديد الملك العمومي البحري. هذه من واحد الناحيه. في 2009 كنتفاجئوا بالمجلس البلدي كيرفع لنا الاتوات الاحتلال الغير القانوني. الاحتلال نورمالمون كيكون خارج في الجريده الرسميه ديال الجماعات المحليه اللي كتاكد قيمه الاستغلال ديال الملك العمومي البحري. هنا كنتفاجئوا بان الجماعه الحضاريه في 2009 رفعات السومه الكرائيه ولا سومه القيمه ديال الاتوات ديال استغلال الملك العمومي من 5 دراهم حتى ل 15 درهم. قلنا مرحبا، فيها صالح البلاد وفيها الخير للدوله ومرحبا الدنيا هانيه، علاش ما نساهموش الدنيا هانيه، ما كاين حتى مشكل. حنا تنستغلوا واحد المساله ما كاين باس الا زدنا طلعنا القيمه باش نعاونوا الجماعه الحضاريه باش تستمر كما عاوناها
الميزانيه ديال المجلس البلدي ديال عين حروده كان يوافق على من الساكنه يعني كان رفض ولكن المكتب ديال الجمعيه هو اللي كان تدخل باش يقول لنا سودي راه خصنا نكونوا مواطنين. الى المجلس طلب منا باش نرفعوا هاد الاتاوه راه ما غيديرهاش في جيبو، راه كملت الاستجابه ومشينا معاهم والدنيا ما كان مشكل. ما علينا. فاش مشينا نخلصوا في 2012 كنتفاجئوا بان المجلس كيقول لك اودي انا ما بقيتش نتخلص منكم. قلنا لي مرحبا. علاش راسلناه بواحد رساله مضمونه، جاوبنا قال لك اودي بان هذاك الملك ولا ديك الارض ما بقاتش تابعه لينا. علاش ما بقاتش تابعه لكم؟ ما عطاوناش توضيحات فين خصنا نمشيو نخلصوا. المفروض هنا كنشوفوا بحال ان المجلس البلدي متآمر على هاد الناس ديال الملك العمومي البحري، لان المفروض على حسب الدوريه اللي كانوا توصلوا بها انه فاش راسلناهم كانوا يجاوبوا لنا يقول لنا ودي حنا ما بقاش عندنا الحق نستخلصوا الاتاوات الاستغلال، اذا غادي تمشيو هاد الاتاوه غتخلصوها في المكان الفلاني. ولكن باش كنتاكدوا المؤامره ديال المجلس البلدي هو انه ما عطاناش الاشعارات باش نمشيو نخلصوا هاد الاتاوات ديال الاستغلال ديال الملك العمومي. دابا كنتو في هذه المنطقه هنايا اللي كلها دابا تابعه للملك ديال البحري، تابع لوزاره التجهيز. من هذا الصف اللي كتشوفوا هنا الملك الخاص اللي راه دابا ولا دابا غادي في المستقبل الملك العام. دابا راه داروا الحزب الملكيه ديالو دونك هذا الملك الخاص. مي هذا الصف هنا كاين بريمير رونجي ودوزيام رونجي، هذا كلشي تابع لوزاره التجهيز. هذه هنا المياه البحريه. هنا في هذا الشاطئ هذه الكابانوات عندنا واحد المشكله وهي الامن. كل 20 كابانو عليه عساس كيتخلص سنويا من طرف السكان. يعني هذا واللي مأطرين من خلال الجمعيه، مأطرين من خلال الجمعيه. بحال دابا انا كل 20 كابانو عساس كيجي واحد براني كيوقف عليه العساس. يعني خص تعرفوا في عند من جاي وفين غادي. هنا يمكن لك تمشي وتخلي المحل محلول ما كاين من يقيسوا. يعني كاين واحد الامن هنا مستمر. زدنا هنا في الاول ديالها من لا سناب حتى هنا ولاد بالوما. دابا هنا هذه ولاد حميمون. دابا هنا بلاج ولاد حميمون. ومن بعد كاين لا بلاج ديال بالوما. ومن بالوما كاين البلاج ديال كرون زناتا كيترأسهم كل الرئيس ديال لا بلاج شبكه ديال الجمعيات هما اللي كيتكلموا باسم السكان مع السلطه المحليه. Je m'appelle Jean-Michel Reynaud, je suis résident ici à la plage de Ouled Mimoun. J'habite à l'année, on a même notre carte de séjour ici, ça concerne plusieurs personnes ici qui sont sur la plage. Nous avons à peu près en permanent, nous avons à peu près ici 10% de la population, c'est-à-dire à peu près une quinzaine de cabanons qui sont occupés, que ce soit par des gens de nationalité étrangère ou par des Marocains qui vivent donc sur la plage avec leur carte nationale. Nous dépendons d'ailleurs, nous les étrangers, nous dépendons directement de la gendarmerie de Paloma. Hein, nous avons sur Paloma, nous avons notre propre gendarmerie. Nous avons eu la bonne surprise donc de recevoir fin 2011 un avis de la part sur journal, un avis d'un pré bulletin officiel d'expropriation des murs, puisque nous ne sommes pas propriétaires du terrain. Monsieur Hachani ou peut-être Monsieur MCF vous l'ont dit, nous sommes sur cette plage donc en qualité d'occupation temporaire, mais une occupation temporaire qui a vu son temps. On vous a parlé de l'historique, donc l'historique au niveau de l'historique. Dans les années 60, donc les gens se sont installés ici avec des cabanons, il est vrai, en bois. Il y a des photos qui attestent. Et par la suite, bon, les autorités ont permis, avec évidemment, ont permis par le biais de documents également, hein, sur lesquels nous avons des documents qui attestent et des autorisations de construire, pour éviter justement un problème qui est évident ici, c'est que
la marée, la mer est à hauteur des terres intérieures. C'est-à-dire qu'on a fabriqué les cabanons et on a fait des murs de protection pour faire des digues pour pouvoir protéger. Et ça, c'est très important. احنا اللي بقى فينا هو هذا المشروع هذا كان معروف وسينا اتفاقيه ما بين ذاك صحاب السلطه في سميتو في هذه 17 عام 1989 وصرحوا بها في الجريده بانه هذا المشروع فهمتي تاع المنفعه العامه كانت تفاليدا من السلطه من 1989. علاش يتسناو حتى 2006 عاد باش يعلنوا بها في الجرائد الرسميه فهمتي. وكنا حنا عارفين من 1989 هذا ما انسان ما غاديش يستثمر يخسرش الملايين والناس هذا مؤخرا هذه 3 سنين و4 سنين شراو الكابانوت ب 800,000 900,000 حتى مليون درهم. هنا فاش تنقول هي كان مشكل تاع لا موفيس فوا اسمع لي فهمتني. هذا هو اللي يزعل حنا شكون كيتحمل المسؤوليه ديالك؟ اللي تتحمل انا صراحه انا لا اصحاب السلطه لانه هما صرحوا واعترفوا بها في الجريده بانه هذا المشروع راه لا ايتي ابروفي اي فاليدي من 1989. احنا اللي كنطالبوا احنا ماشي ضد المشروع. احنا اذا هادشي بلي لمصلحه الجميع احنا ماشي ضد المشروع. احنا كبغينا هذا المشروع ولكن ينضمونا في المشروع يدخلونا في المشروع ديالهم. كل واحد عارفينه اش عنده يدخلونا في المشروع ونبقاو في الديدان. هذا احنا ماشي ضد المشروع لحقاش راه عندنا دابا العساسه خدامين معنا كاين كاع الدور خدامين معنا. يعني احنا كنقولوا اندماج في المشروع باش نبقاو في لابلاج وهما الساعه غادي يجهزوا لابلاج على حساب الطريقه ديالهم وكاحنا غنكونوا داخلين في المشروع. ولكن كل حاجه غتجيب وقتها باش نبينوا اش هاد الناس كلها اللي كاينه في هذا المشكل هذا. وبالنسبه للاحتجاجات ديالنا كاينه على الصعيد الدولي ولا الصعيد العالمي غادي تكون احتجاجات ماشي غير في المحل زعما في الصعيد الوطني. به هو ان الجميع راه معلوم بالنسبه لوسائل الاعلام. بالنسبه للراديو مثلا كنا في الراديو MFM كاينه اوسي الجرائد الالكترونيه بحال الجريده ديالكم محمديه بريس، كانت القناه الثانيه دوزام، كانت عده جرائد منهم جريده المساء، منهم جريده البيان، منهم جريده البيان ومنهم كذلك الاحداث المغربيه وعده جرائد اخرى اللي ناقشت هذا الموضوع. يعني الصحف نفضات الغبار على هذه القضيه هذه لا دابا الامور معروفه وكنظنوا بانها راه كانوا مراسلات ويمكن راهم كاينين دابا في الديوان ديال رئيس الحكومه. ودابا حنا كنجمعوا في واحد التوقيعات ديال جميع الناس اللي متضررين في المنطقه على اساس باش نديروا واحد رساله لجلاله الملك الديوان الملكي باش ينصفنا في هذا المشكل هذا اللي كنعانيو منه وهذا التطفل ديال هاد الناس علينا. وحنا ركنا راسنا السيده العامله في خصوص هذا الموضوع هذا تقريبا دابا واحد شهر ونص لسوء الحظ ما استقبلتناش لان كنا حنا كجمعيات وكنمثلوا الناس اللي كتستغل الملك العمومي البحري. كان من الواجب ديالنا اننا نحاولوا نهدئوا هاد الناس هادو ونهدئوا من الروع ديالهم ومن الاحتجاجات ديالهم. واتصلنا بالسيده العالميه ولسوء الحظ ما بغاتش تستقبلنا باش تقدر تلقى لنا شي حل. ومن هنا اضطرينا اننا نقوموا باول وقفه احتجاجيه رسميه امام شركه هيئه زناتة. كانت المسيره ابتدات من امام عماله محمديه في اتجاه شركه هيئه زناتة. حنا مستعدين تجميد جميع هذه المسائل وتجميع جميع هذه الوقفات الى المجلس البلدي دار الواجب ديالو وراجع راسو وعطانا اشارات الاداء والامور ترجع للمياه المجاريه. ما كانتش راه غيكونوا احتجاجات صعيبه وصعيبه بزاف وما غاديش ندلي لكل حديث حديث كما